يلعب نادي الاتحاد السعودي مع نظيره ضباهان الإيراني في الدوحة بعدما فاز ذهابا بهدفين مقابل هدف سجلهما تشيلي لويس خيمينيز وزياد الصحفي. وقررت إدارة نادي الاتحاد السعودي تجهيز ملعب النادي بشاشات عملاقة لنقل مباراة الفريق مع ضباهان الإيراني في إياب ثمن نهائي دوري أبطال آسيا يوم الاثنين. وقالت إدارة نادي الاتحاد السعودي في خبر رسمي نشرته عبر حسابها الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي تويتر أن الملعب سيكون مجهزا بشاشات عملاقة لإتاحة الفرصة للجماهير بمتابعة الفريق في مباراته الآسيوية، وذلك بتواجد رابطة الجمهور والعديد من الفعاليات المصاحبة. وكانت بعثة الفريق الأول لكرة القدم بنادي الاتحاد وصلت فجرا إلى الدوحة استعدادا لمواجهة ضباهان الإيراني في إياب دور 16 بدوري أبطال آسيا. وأدى الفريق تدريبه مساء السبت بمقر النادي، وتركزت التدريبات على النواحي الفنية. وأربك الطيران تحضيرات تشيلي لويسيرا مدرب فريق الاتحاد الأول لكرة القدم، حيث كان من المقرر مغادرة بعثة الفريق إلى الدوحة صباح أمس، إلا أن الرحلة تأجلت إلى المساء، الأمر الذي اضطر المدرب إلى تعديل جدول التدريبات. وبحسب جدول التدريبات فلقد كان من المقرر أن يتدرب الاتحاد في الدوحة مساء أمس، ولكنه استبدله بتدريب في مقر النادي. خورخي خيسوس المدرب السابق لنادي الهلال السعودي أكد البرتغالي أنه خاض تجربة تدريبية رائعة مع الزعيم، مشيرا بأنه كان يرغب في البقاء مع النادي العاصمي وذلك لأطول مدة ممكنة، خصوصا أنه شعر براحة كبيرة خلال تواجده مع الأزرق في العاصمة السعودية. وفي تصريحات أدلى بها خيسوس لقناة أوروبية شدد أنه تعامل مع كثير من رؤساء الأندية التي درب لها بشكل جيد، واستثنى واحدا لم يكشف عن هويته، كما كشف على تلقيه عديدا من العروض التدريبية أثناء توليه زمام الأمور الفنية لنادي بنفيكا البرتغالي، لكنه فضل البقاء في مسقط رأسه حتى يتلقى عروضا مميزة تليق بسجله الطويل في مجال التدريب. وأوضح البرتغالي أيضا على أنه تعلم الكثير في السعودية بجانب التعرف على بطولات جديدة وثقافات مختلفة وجماهير أخرى خلال فترة تدريبه للهلال. وتولى خيسوس مهمة تدريب الهلال صيف 2018 حينما تعاقدت معه الإدارة التي كانت يترأسها آنذاك سامي الجابر، جاءت بدعم من تركي آل الشيخ رئيس الهيئة العامة للرياضة. ولم ينتظر خيسوس الكثير مع الزعيم الهلالي حتى صعد معهم إلى منصات التتويج لأول مرة للحصول على كأس السوبر السعودي الذي أقيم في لندن على حساب نادي الاتحاد في المباراة التي انتهت نتيجتها بهدفين مقابل هدف. وترأس خيسوس الجهاز الفني لنادي الهلال السعودي في 20 مباراة، حقق 15 انتصارا وتعادل في 4 مباريات وخسر مباراة واحدة فقط، وذلك خلال منافسات بطولة دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين. وبعد مسيرته المميزة قررت إدارة نادي الهلال السعودي بتوجيه الشكر لخيسوس والاستغناء عنه في خطوة أثارت جدلا
لدى متابعي ومشجعي الكرة السعودية، وظل خصاص متواجدا في المملكة العربية السعودية حتى أثار الشكوك حول تدريب المنتخب السعودي بعد الفراغ الإداري الذي عانى منه الأخضر قبل مجيء الفرنسي هيرفي رينار. يذكر أن خصاص يقود حاليا الدفة التدريبية لنادي فلامينغو البرازيلي. عبد العزيز المريسل. أكد الإعلامي السعودي أن نتيجة مباراة ذهاب دور 16 لدوري أبطال آسيا بين الأهلي والهلال لا تعكس الحقيقة، وحقق الزعيم الهلالي الفوز على مضيفه الأهلي بنتيجة 4-2 في ذهاب دور 16 لدوري الأبطال. وفي تصريحات تلفزيونية قال المريسل: شاهدت مباراة الأهلي والهلال مرتين والنتيجة لا تعكس النتيجة الحقيقية للفريقين. وأضاف المريسل: بلا شك نتيجة مخيبة للآمال، خاصة لما يتم القياس بينها وبين المباريات الأخيرة بين الهلال والأهلي. وأكمل الإعلامي السعودي: الهلال في مباراة العودة متأهل. إذا الأهلي يريد أن يدخل الموسم كفريق بطل يجب أن يحقق نتيجة إيجابية وليس شرطا أن يتأهل. وأوضح: الأهلي صعب أن يخسر مرتين، وأزمة الأهلي نفسية مع الهلال. وأردف قائلا: التاريخ علمنا أن الهلال وهو في أسوأ حالاته يفوز على الأهلي. يجب على الأمير منصور بن مشعل أن يعالج هذا الأمر مع اللاعبين. وأتم حديثه قائلا: الأهلي قادر على المنافسة في الموسم القادم على بطولة الدوري إذا حقق نتيجة إيجابية أمام نادي الهلال. وفي نفس السياق أوضح الإعلامي أحمد الشمراني أن نادي الأهلي قادر على خطف بطاقة التأهل أمام الهلال. وفي تصريحات تلفزيونية قال الشمراني: لا يوجد مستحيل في كرة القدم، الأهلي قادر على التسجيل أمام الهلال في ملعب محيط الرعب، كما فعل الهلال في مباراة الذهاب عندما استطاع تسجيل 4 أهداف. وأضاف الشمراني: الأهلي فريق كبير وبإمكانه العودة في النتيجة إذا استشعر اللاعبون والمدرب أخطاء مباراة الذهاب. لا يوجد مستحيل في كرة القدم. وأتم الشمراني حديثه قائلا: بطاقة التأهل ما زالت في الملعب ويبقى الهلال أقرب للتأهل، لكن أيضا الأهلي قادر على العودة في النتيجة. كما أكد الإعلامي عبد الكريم الحمد أن جماهير نادي الهلال تعد شريكا أساسيا في تحقيق بطولات وإنجازات النادي على مر التاريخ. وفي تصريحات تلفزيونية قال الحمد: جماهير الهلال كانت شريكا في بطولاته على عكس أندية أخرى. يذكر أن نادي الهلال السعودي كان قد حقق الفوز في مباراة الذهاب أمام أهل جدة بنتيجة 4-2 ليضع قدما في الدور الربع النهائي لدوري أبطال آسيا. سقط نادي النصر السعودي بقيادة روي فيتوريا مدربه البرتغالي في فخ التعادل الإيجابي بنتيجة 1-1 في لقاء الذهاب ضد نادي الوحدة الإماراتي. فبعد أن تقدم المحترف المغربي عبد الرزاق حمد الله برأسية متقنة أسكنت في شباك الحارس محمد الشامسي في الدقيقة 17، رد ليوناردو دي سوزا الدين لأصفر العاصمة بزيارة شباك الحارس الأسترالي براد جونز في الدقيقة 53. ويستعد الفريق الكروي الأول للعالمي لخوض مباراة الحسم المقررة أمام الوحدة الإماراتي الاثنين المقبل على ملعب آل نهيان في إطار مباريات إياب دور ثمن النهائي من أبطال آسيا. ويحتاج النادي العاصمي حامل لقب الدوري السعودي للمحترفين لتحقيق الفوز بأي نتيجة في لقاء العودة لضمان حجز مقعد في دور الربع النهائي واستكمال المشوار القاري والمنافسة لآخر رمق. ويدخل النصر
النصر لقاء العودة أمام الوحدة، ويأمل في تكرار ما حققه غارمه التقليدي الأهلي وجاره الهلال أمام الأندية الإماراتية خلال أدوار خروج المغلوب في منافسات بطولة دوري أبطال آسيا. وشهد سجل مواجهات الأندية السعودية بنظيرتها الإماراتية نزالات محتدمة بدور الثمن النهائي انتهت لصالح الأول على حساب الأخير. وكان أول لقاء سعودي إماراتي شهده دور 16 جمع بين الأهلي والجزيرة الإماراتي في مايو 2012 وتعادلا 3-3 قبل أن يعبر الراقي المباراة بركلات الترجيح. وفي مايو 2012 التقى الهلال مع بنياس الإماراتي في دور 16 وفاز الهلال آنذاك بنتيجة ثقيلة 7 أهداف لهدف واحد. واللقاء الثالث الذي جمع بين الأندية السعودية والإماراتية في هذا الدوري أقيم بين الأهلي وشباب أهل دبي، وتعادل الفريقان ذهابا 1-1 قبل أن يكسب الأهلي السعودي مباراة الإياب بنتيجة 3 أهداف لهدف ويتأهل لربع النهائي. شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة ليصلك كل خبر جديد.